شكرا سيد الرئيس. الصحة النسائية فوق كل اعتبار. شكرا سيد الرئيس. رغم كل الجهود التي بذلها المغرب طوال العقود الماضية فيما يخص وضع مخططات وبرامج سياسة صحية وطنية تروم تجويد الخدمات الصحية بالنسبة للمواطن وتسهيل عمليات الولوج إليها، فإن الفاعلين والمتتبعين للصحة ببلادنا يجمعون على كون هذا القطاع ما زال يشكو من عقبات كأداة ويتخبط في مشاكل واختلالات جمة، سواء على مستوى قلة الموارد البشرية أو غياب التجهيزات الطبية أو فشل البرامج التغطية الصحية وضعفها أو ارتفاع تكاليف العلاج وغلاء الأدوية أو ترهل وهزالة بنيات الاستقبال. الأمر الذي يحتم على مدبر الشأن الصحي ببلادنا مضاعفة الجهود بغاية تحسين صورة هذا القطاع في أذهان المواطنين، وعليه نسائلكم السيد رئيس الحكومة عن رؤية الحكومة فيما يتعلق باعتماد رؤية وبرامج إصلاحية جديدة كفيلة بإرساء دعائم سياسة صحية قادرة على النهوض بالوضعية المتردية لهذا القطاع الحيوي. وشكرا.